السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، غسالة ال جي اللي هي الماركة دي كده. تمام، استنى عشان ننور. ايوه كده واضح الفيديو. ايوه كده واضح الماركة دي كده، التست مود بتاعها. وايه الهدف من التست مود؟ ان احنا بنعمل اختبار الغسالة عشان نشوف الكومبوننت بتاعتها، المكونات بتاعتها. التست مود ده يا جماعة الخير ملوش دخل بالفورمات خالص. الفورمات ده بيبقى في انواع غسالات تانية، انما الغسالات دي احنا بنختبر اجزاء الغسالة. الجزء اللي بايظ فيها هو بيديني الكود بتاعه. الجزء اللي بايظ من ناحية ان هو خربان الكتريك مش خربان ميكانيكي. يعني مثلا الترومبه دي عندي خربانه دلوقتي، فالتست مود بتاعها الرنس والتمبريتشر ماشي. هتفتح معايا نفس الشكل كده بالظبط، كلها هتنور. كل ما عليك ان انت طبعا اول ما تقفل اللوك كده خلاص هي ستاند باي. كل ما عليك ان انت هتضغط بس ستارت، ضغطة ستارت ورا ستارت ماشي. يعني انا عندي ميه بالفعل جوه في الغساله، فانا هعجل في التست ده بحيث ان ايه انجز في الوقت. المفروض ان البامب شغاله معايا دلوقتي، فطبعا هي مش شغاله ماشي، ما بتطلعش ميه خالص. وطبعا دي الحاجه التانية دي فتحه المجفف. فتحه المجفف اول ما تلاقي ان هي مسيله كده ميه، اعرف ان هو بيستخدم صابون غلط. يعني فتحه المجفف دي لخروج الهواء فقط، انما دلوقتي عمل لك خط ميه، دي كده معناها ان هو بيستخدم صابون غلط. في الحاله ديت الغساله اتكهرب ليه؟ لان الدينامو دراف موتور، الموتور في الظهر هنا كده، في الغطا في الظهر في النص هنا بالظبط. الميه هتخرج تدخل عليه هتكهرب له الغساله. فهو دلوقتي هو بيستخدم صابون اوتوماتيك، قبل كده اكيد كان بيستخدم عادي. تمام. فطبعا التست مود بتاعنا احنا بنجرب بيه الكومبوننت بتاع الغساله ضغطه ورا ضغطه. بتلاقي ان الغساله مثلا هتقف دلوقتي تسحب ميه معاك ماشي. ده الدور على دخول الميه. ايوه الحين بتسحب ميه كده. فالتست مود بتاعك ده احنا بنعمله عشان نختبر اجزاء الغساله كلها، من اول الصناف فالف لحد الوتر بامب، سرعه الموتور، غسيل بتاع الموتور ده كله. تمام. فبنضغط عليها ضغطه ورا ضغطه. يعني دلوقتي بتغسل ضغطه ورا ضغطه لحد ما اديني فينش. الفينش بتاعي ان هو بيطفي الدوره كلها. فده التست مود بتاع الغساله دي، خصوصا بتاع الرينس والتمبريتشر بتاع الموديل ده خصوصا. انما في انواع تانية بيبقى الرينس والسلين في ال جي خصوصا ماشي. ده هو اللي هو الموديل ده ماشي. يا جماعه الخير، يلا الله يوفقكم. واسالكم الدعاء، اخوكم محمود قاضي.